السلام عليكم les clients تاعنا، ومسيه طيبه. partagez ونا live. السلعة تاع اليوم الله يبارك عالمية عالمية عالميه. partagez وال live، j'aime، commentaire. ال live تاع اليوم الله يبارك سخون بزاف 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 بزاف. سلعه عالمية عالمية عالميه. مرحبا بكم 58 ولايه. البنات، سلعه اليوم الله يبارك ما تتعاودش. arrivage مهبول تاع اليوم، arrivage الله يبارك مهبول. سلعه ما تتعاودش ما تتعاودش، الله يبارك السلعة تاع اليوم. مرحبا بكم 58 ولايه. الله يبارك les trenchs دخلونا موديلات قمة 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 قمه. les trenchs الله يبارك، les bottes دخلونا، les babouches دخلونا، les ballerines هذوك دخلونا، موديلات الله يبارك عالمية عالمية عالميه. المهم partage، j'aime، commentaire. البنات هاي تراش طلعوا معنا. partage، j'aime، commentaire، ن démarrer و. هاي البنات، هاي سلعة اليوم الله يبارك ما تتعاودش ما تتعاودش. occasion تاعكم، على بالكم البنات، occasion اليوم تاعكم تاعكم تاعكم. اليوم occasion تاعكم الله يبارك. واحد la qualité دخلتنا، واحد collection دخلتنا اليوم الله يبارك الله يبارك ما تتعاودش البنات. من الاخر من الاخر من الاخر، جديدنا اليوم عالمي عالمي عالمي. كي نقول لكم عالمي عالمي، جديدنا اليوم الله يبارك des trucs classe، des modèles top du top. وان شاء الله باذن الله الجمعة رانا نحلوا ورا صلاة الجمعه. مرحبا بكم 58 ولاية البنات. بضاعة عالمية عالمية عالمية، خيرتك يا ربي. يوكم تشوفوا الله يبارك البازار مسرجي مطرطق بالبضاعة العالمية. البنات ما عليكم غير j'aime، commentaire، taguez صحاباتكم، partagez ال live ال maximum. السلعة راهي تدخل بقوة، ما تراطيوش l'occasion. هادو اللي الناس تسقسي عليهم راهم دخلونا بقوة ثاني. ها les gilets هادو الله يبارك، les modèles بزاف فيهم. ها من لهنا les doudounes دخلونا الله يبارك، الطوال العراض coupé كيما تحبوا، skaï غير qualité، ال fourrure غير qualité، غير les top des tops. البنات les ensembles ثاني الله يبارك، ما تحكيش ما تحكيش ما تحكيش. الله يبارك سلعة اليوم ما تتعاودش ما تتعاودش. المهم كما قلت لكم partagez، j'aime، commentaire، partage، j'aime، commentaire، taguez صحاباتكم. فيها اليوم مسابقة، اليوم الربحة معنا راح تربح معنا سبادري basket من عند الشركة. في ال partage، j'aime، commentaire، يا اخي ديري حاجة من ثلاثة هذو تقدري تربحي معنا basket من هذو. oui، اليوم الفائزة تاع اليوم عندها basket من هذو. ها من الخير هذا complet، تخير واحدة. هاي j'aime، commentaire، partage، c'est tout. j'aime، commentaire، partage، تربحي معنا basket. والله تحبي نديرها لكم قسيمة شراء مش مشكل، تبدلي ما تديش basket تبدلي حاجة أخرى، دي واش تحبي. من الاخر j'aime، commentaire كما قلت لكم، partage، تربحوا معنا هدية اللي هي قسيمة شراء تاع 250، ولا تحبي تدي basket تاع 250. هيا من الاخر. المهم باه ما نطولوش عليكم ال live، رايح نعطيكم سلعه اللي دخلت لنا اليوم الله يبارك الله يبارك الله يبارك. هاي اروح نبداو منا. شكون اللي يجي؟ كحلة، انيس، محمد، حمد. هاي هيا ارواح ويا ارواح ويا. هيا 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 النشاط اليوم. هسه هذا محمد. هي صحيت. اول موديل l'équipe تاعنا الله يبارك. L'équipe تاعنا الطاقم عندنا الله يبارك 13 عامل هنا في شركة برومود. رانا اخوه هنا 13 عام الله يبارك، رانا في équipe. ربي يحفظنا ربي يحفظنا ان شاء الله. المهم الموديل الاول جبناه وخلصنا، عاودنا وفرناه من الداخل يجيب الدان. ها شفتوه من الداخل، اعطيهم les couleurs كحلة، les couleurs صحيت. كل واحد يهز couleur ويجي. هاي كل واحد يهز couleur وينعتنا. هاي روح عقب، كل واحد يهز couleur تو. هاي روحوا صحيت، هذوما les couleurs. يعطيكم الصحة. صح نزيدوا نروحوا دوكا، نروحوا لهذه ال grande taille. اروح نبداو منا بسم الله. عندنا modèle grande taille عالمي، كي نقول لك عالمي فيه حتى ل 7 XL. دائما عطينا ال couleur الاولى ماهيش noir، couleur الاولى couleur normale مش noir، يا اخي بيبان الموديل. صحيح تهزي. ها يعطيك صحة اكرم. ها الموديل اللي شو كيفاه يجي هذا يجي من برا imperméable. هذا وين طرحناه؟ هذا وتكماش هذا، وهذا وين طرحناه؟ او مكسر من l'emballage، فهمتوني؟ voilà سلعة عالمية grande taille حتى ل 7 XL ومن الداخل مقطن الله يبارك. هذا موديل تتلاقي بوحده grande taille 7 XL، ارواح يجي بها قولها في شركة برومود والسومه هايلة. ها ويبدا من M ويطلع حتى ل 7 XL. ها الله يبارك. جيوفاني ماركة مليحة، ماركة عالمية الله يبارك، سلعه originale، سلعه qualité و grande taille وخفيفة ظريفة، ماهيش خشينه بزاف، تقدري تخدمي بها، تقدري تسوقي بها، تقدري تخدمي بها ادارة بيرو واش تحبي، خفيفة. هذا الموديل الاول. deuxième modèle احكم اكرم. Deuxième modèle يجي فيه الخيوط، grande taille حتى ل 7 XL. عطينا l'arrière تاعو، صحيت، l'arrière تاعو هكذا يجي ومن الداخل مقطن، الله يبارك، وب les boutons في ال côté. هذا ثاني حتى ل 7 XL. ها من les couleurs تاعو، عطينا les couleurs كحله. هيا واعطيهم les couleurs، كل واحد يهز couleur. هاي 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 هاي، هذه deuxième couleur، هذه troisième couleur، وهذيك noir تاعو وال vert. ها مرة مني صاحيتو. هاي هاي هاي، الله يبارك، les couleurs، الله يبارك، ما شاء الله. زيد الموديل هذا، صحيت لك احلى، c'est bon. Deuxième modèle هذا يجي فيه ال poche carré كبير. اعطينا les couleurs، هاي محمد عقب les couleurs. Couleur الاولى، deuxième couleur، وال troisième couleur، وهذه ال beige quatrième couleur. دوكا رحنا للطويل خلاص. هاي صحيت محمد، هذا طويل، شوفوا الله يبارك، يجي طويل و grande taille حتى ل 7 XL. هذه الحاجة المخيره فيه، هاتوا الله يبارك. ها اقراي la taille قداه؟ 6 XL، وهو فيه حتى ل 7 XL البنات. Voilà، تما عالمي تاع les dames، تاع واحدة grande taille، خفيف ظريف، وال ceinture من الداخل، سلعه عالميه. هاي ال ceinture من الداخل ومقطنه من الداخل، الله يبارك، تتقلشي وتتمتعي وتدعي لنا دعوه الخير. هذا الموديل الاول يا اخي، عقبنا les couleurs تاع وي محمد، يعطيك الصحه. Deuxième couleur، زيد troisième couleur، يعطيك الصحه، وال quatrième couleur bordeaux. يا على بالكم هذه tendance بزاف هذه السنة هذه، ها هذه الاواخر، راكم على بالكم. لا جاية بوردو هذه، تعود هنا في اللاكام ما تبانش مليح. هاي روح دوكا الموديل اخر، هاي هز لنا موديل اخر. صحيت، هذا خاطي، هذا كيما الاول، ثبت روحك. هاي هذا هو الموديل الاخر، هذا يجي ثاني طويل او مكسر برك البنات، هذا يخصو حديد برك، هذا مكان. ها ها كيف يولي ويجي طويل بزاف البنات و grande taille حتى ل 7 XL، الله يبارك. Voilà، عقبنا les couleurs دوكا حسام. Couleur الاولى، deuxième couleur، ال troisième couleur، اعطيك الصحه، وال troisième في ال bordeaux، وال quatrième في الباج. الله يبارك، les couleurs تاعو ما شاء الله. هذه la veste ها cinq couleurs. صحيت، وين نزيدو نروحو؟ نروحو لنا دوكا لهذا. ها هز الصحبه، صحيت، هذه doudoune. هيا هيا هيا، ال doudoune عالميه، شوف الله يبارك، الطويلة وكامله و grande taille، فيها حتى ال 4 XL ثاني. هاي الله يبارك، هذه déjà 2 XL، فيها حتى الرابعة XL. هذه المرة انا بازيناكم على ال collection تاعنا انهم grande taille، انهم grande taille و la haute qualité، la haute qualité. هذا الموديل الاول، شو كيفاه يجي فيه 4 boutons، 6 عفوا، يجي فيه ست قفايل. عقبنا les couleurs محمد، هاني هز deuxième couleur، اعطيك الصحه، في ال vert، وال troisième couleur في ال beige blanc cassé، وال quatrième couleur تاعو في ال beige kaki. هذا الموديل الاول. Deuxième modèle فيه هذو la fourrure، هذا هو، يجيو les poches تاعو كبار ويجيب la fourrure في الكول ويجي grande taille حتى ل 7 XL. صحيت، هذو تاع les dames فيهم grande taille حتى 7 XL. وزيد وشني فيه؟ La capuche هذه démontable، هاي تتنحى، تحبي تلبسيه classique col، تحبي تلبسيه كلاسيك تاعو بلا capuche. هاو البنات يجي كيما تحبي، يجي الله يبارك deux، تحبي تلبسيه كلاسيك، تحبي تلبسيه col sport. Voilà، فيه couleur الاولى noir وال beige وال beige foncé، فيه trois couleurs. صحيت، هاي زيد وين نروحوا؟ رحنا لهذا. هاي هذا اللي دخلنا هذاك النهار وخلاص عليه طالب بزاف، راهو disponible وخففه هاني يا اخي. صحيت، في هذه ال couleur الاولى والموديل الاول يجي فيه les poches carrées كيما شفتهم، الله يبارك. وال deuxième couleur، اعطيك الصحه، deuxième couleur تاعو و troisième couleur هذه. صحيح، طيب تخطف، شوف لنا موديل اخر، وعدي شوف لنا موديل اخر. هيا هذاك هو ثم، صحيت، من وراه من وراه. صحيت، هذاك هو، هذا موديل اخر ثاني هاني. هاي افرز افرز موديل اخر محمد وجد. هذا يجي موديل اخر، يجي col classique ثاني، الله يبارك، عالمي، سلعه طليان هذو كلها، هذه سلعه ايطالي، ال manches larges. وكاين هذا troisième modèle يجي col classique ثاني ويجي فيه الحزام ويجي فيه الخيط اللي هنا بالحزام. وكاين الموديل اللي راهو هزو محمد، موديل اخر ثاني يجي شوك فيه ال tissu تاعو او différent على الاخرين. ها او عندنا قداه tissu فيهم هذو. ها الله يبارك، سلعه عالميه، سلعة عالمية عالمية عالمية. ها شوفوا الموديل، الله يبارك. مرحبا بكم، 50 ولاية و profitez l'occasion، او عالم عالم تاع les modèles، الله يبارك. ونزيدو نروحوا، هذا ça y est ال manteau، روحوا l'ensemble هذا دوكا. انس هزنا l'ensemble ولا انيس؟ هز هز انيس، ها روح، هاي كيف كيف. هاي هذا الموديل الاول، شوفوا كيفاه يجي، ensemble فرنسي فرنسي يا اخي، سلعة qualité وسلعة originale، سلعة فرنسية. هذا l'ensemble الموديل الاول، ها يجي الحزام تاعو هكذا، ال manches ولا كيفاه، يجي فيه les boutons ويجي ال mode pantalon تاعو carré وال tissu الله يبارك ما تحكيش. عقب لهم les couleurs انيس. هذا الموديل الاول، هذا ال deuxième modèle. يجي arrière. ها شفتو كيفاه يجي، موش كيما الاخر. هذا les couleurs تاع الاول. Voilà deuxième couleur، deuxième couleur. Voilà صحيت، زيد كملها انيس. Troisième couleur beige، يعطيك الصحة. الله يبارك، الله يبارك فيه les couleurs ما شاء الله، في عالم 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 تاع les couleurs. Voilà صحيت. وهذا الموديل اللي راهو يهز فيه انس فيه ثاني واحد 3 ولا 4 couleurs موديل اخر. راي زيد صوتي هذه c'est bon. رحنا لهذا ال fourrure، هاي نعتوا لنا غير السلعة تاع اليوم. هاي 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 هذا fourrure شو كيفاه يجي مخدوم، دائما ما تهزش couleur ال noir الاولى. صحيت، وجد له les couleurs، يعطيك الصحة. هذيك هات المحزومة مسكرة. هاي حسام، هاي المسكرة الأولى شو كيفاه يجي، الله يبارك. الموديل يجي فيه زوج خيوط، يتسكر بزوج خيوط وتشوف فيه الله يبارك وش classe. فيه ال poche لهنا، fourrure عالمي. شوفوا من الداخل كيف مخدوم، او من الداخل ومليح، من الداخل daim. شفتوا من الداخل الله يبارك daim. اروع موديل في ال fourrure الله يبارك. هذا يجي طويل، اشفاو هذا الموديل وطويل شوية، يجي oversize هذا الله يبارك. هذا تلبسيه يحطوك femme de classe الله يبارك، تحفة تحفة تحفة. هو راه عقب les couleurs، couleur ال deuxième تاعو شو كيفاه مخدوم الله يبارك. واو واو، وزيد تشوفيه تبارك الله يبارك. وال marron foncé يعطيك الصحة. وها وراي noir صح. روحنا لل court تاعو. Oui محمد هز لنا ال court. هذا يجي court copie عليه، ويجيو les poches تاعو différents، ويجي ال manche تاعو différent، وفيه لهنا ال bouton، فيه لهنا هذه العفسة ثاني الله يبارك، وال poche ثاني différent. وهذا يجي شوية copie. اتولو الله يبارك la qualité. فيه هذيك ال marron، زيد هذيك ال blanc cassé يعطيك الصحة محلول. زيد troisième couleur ال beige، هذه foncé شوية، هو يجي oversize. هذا coupe تاعو ماهيش normal، هذا fourrure ماهوش normal. من الاخر من الاخر. ادخلنا هذا الجيلي ثاني tigre. هيا حسام هيا وا tigre ثاني الله يبارك ما شاء الله. شفتوا كيفاه يجي tigre، tigre الله يبارك ما شاء الله. tigre خلي بالكم سناره مداير حاله. زيد نعم صاحي، زيد لنا لهذا يعطيك الصحة. هاني دايما ثبت معايا مع احمد يا اخي. هذا موديل الله يبارك ثاني جديد تاع اليوم، او غير البضاعة العالمية اليوم، غير البضاعة العالمية. يجي من داخل القطن البنات، Chérie Coco la marque عالمية، ومن برا يجي skaï. علي شوية هاني صاعد شو الله يبارك، ويجي oversize يقتل قمة قمة قمة. هاي deuxième couleur تاعو noir، وهاي troisième couleur تاعو شو كيفاه راهي ماهيش معدوله يا اخي. اعدل اعدل دائما الموديل صح. قال لكم احمد عندنا موديل اخر، او من الاخر موديل ينسيك في موديل من الاخر من الاخر. هذا double face، هاي la face تاعو من برا وهاي la face تاعو من الداخل. كي تحبي تلبسيه ب la face هذه، تحبي تلبسيه ب la face هذه. ها هو الله يبارك موديل ثاني روعه. من برا يجي ال tissu تاعو كلي daim cuir مخلط، فهمتوني، peau de vache يقولوا له هذا ال tissu. ومن الداخل ها ويجي chaîne de chypre الله يبارك ب la capuche double face يقتل. موديل عالمي عالمي عالمي. وين نزيدو نروحو باه نعتو لهم غير الاواخر الاواخر الاواخر. عندنا trench coat دخلنا اليوم ثاني. ها سلام trench، هذا trench ثاني يقتل. شفتو كيف يجي او la qualité البنات. هذا trench شو كيف يجي من الداخل، شوفوا الله يبارك فيه لاستيك منا، شفتوه يجي فيه لاستيك في les manches، ويجي فيه les boutons منا وال poche الله يبارك. شو كيف مخدوم خدمة متقونه. Trench coat تلبسي وتتقلشي وتدعي لنا دعوة الخير، وما تلقيش السلعة هذه مزروعة عند الحوانت. تلبسي وتتمتعي عند شركة برومود. هام les couleurs تاعو. Oui زيد وين نروح؟ Oui نروح لنا لهذا. هاي هازلنا هذا منه محمد. هاي هذا موديل ثاني الله يبارك روعة. شوف كيف يجي trench coat tigre، هذا راهو tigre. شوفوا الله يبارك كيفاه يجي tissu تاعو ثاني يقتل. عندنا هذا يجي طويل بزاف، وعندنا من وراه موديل اخر يجي فيه غير ال marron، يجي شوية موش court بزاف هذا. وكاين modèle troisième يجي فيه ال marron شوية court عليه. صحيت احمد. ها oversize البنات، ها موديلات الله يبارك classe des classes، موديلات عالمية. زيد روحوا منا. هزنا هذا الموديل نعتنا غير جديد اليوم، غير جديد. هذه veste عندها واحدة tissu spécial. هذه veste تلقاها في الدخلة، شتو الخمار، تلقى juste الخمار ومن بعد تلقاوها هي يا اخي فولار، ومن بعد تلقاوها هي هنا محطوطة في ال côté في الدخلة، juste تلقاها تجيك à gauche. تعرفوا الموديلات وراهم à peu près برك يا اخي. هذه شوفوا من الداخل كيفاه، ماركة غازيل، ماركة عالمية، سلعه originale. هذه اي سلعه originale صح صح صح. ماركة غازيل، هذه qualité top du top يخي. هذه راهي الله يبارك classe de classe، وعندها tissu spécial، tissu تاعها او كي تجي تعرفيه او ما كانش عند الحوانت. هذا tissu اللي اول مرة نخدموه. شوفوا الله يبارك شنو فيها، زوج couleur ات. هذه تلبسي وتدعي لنا، كي نقول لك تدعي لنا وتلبسي وحدك، ما كيش راح تلاقي بها عند الحوانت اطلاقا يخي. الله يبارك موديل يقتل، عالمي عالمي. صح، وين نزيدوا نروحوا لهذا ال double face. دخلونا بقوة هذا ال double face اللي يجي لي ها بقوه، الفاندي والجوتشي. حسن عايشك حبه صحيت. هاي الفاندي والجوتشي، الله يبارك الله يبارك الله يبارك. double face صحي، زيد لوي فيتون، ديور، اكل double face. هاي صحيتو، الله يبارك موديلات عالم عالم. صحيت voilà، زيد وزيد اعطينا تاع اليوم مي ياسر عليهم مي. زيد اعطينا تاع اليوم الجيلي هذا اللي هذا وين طرحتوه ثاني، هذا تاع la capuche. اعطيك صح. هزنا الحبة الاولى تاعو، هذا يجيب la capuche، الله يبارك gilet doudoune décolleté ومن الداخل مقطنه، وزيد double face من الداخل. هاي double face، face fourrure تلبسيها face من ال gilet doudoune. شو الله يبارك les boutons، شو la qualité، الله يبارك classe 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 حقيقه. هاي ال blanc cassé تاعها وهاي noir تاعها البنات، و les tailles فيها S M L حتى 3 XL. وعندنا les courtes هذو عالم ما نحكي وش، الله يبارك. ال fourrure تحبوا tigre، تحبوا ال fourrure simple، تحبوا نص نص، كيما تحبوا. عندنا le choix في هذو. المهم ما تراطيوش l'occasion البنات باه ما يجيكمش ال live طويل. السلعة الله يبارك راهي تدخل بقوه. هذا جيلي ثاني اليوم، هاو دخل اليوم ديكولتي. عندنا هذا ال double face ثاني تاع اليوم، شوفوا الله يبارك هاو عالمي موديل الله يبارك هايل. وهذا ثاني يجي double face ايطالي ايطالي، toujours طليان toujours طليان البنات. voilà بضاعة كما قلت لكم عالميه، ما تراطيوش l'occasion البنات من الاخر. ورانا ان شاء الله كما قلت لكم نحلوا بالخميس والجمعة ان شاء الله، ورا صلاة الجمعة تلقاونا حالين و profitez l'occasion. هذا وين بدا يبرد الحال، اروح يا خط في حاجة تعجبك و profitez l'occasion قبل ما تخلص. اي سلعه عالميه، les modèles الله يبارك خير ربي، les pulls، les gilets، les robes، عندنا كلش، عندنا اي عفسه تحوس عليها تلقاها. شو les gilets الله يبارك الفوق، ها تاع الفراوله، تاع ال fraise، تاع الورده، واش تحبوا، حب الملوك. les robes deux pièces هذو ثاني عالم من لهنا، ها من الفجيليه تاع ال fraise لهنا ثاني تاع القلوب. المهم عندنا le choix، ماكمش رايحين تندموا كي تجيو تزورونا. مرحبا بكم les clients تاعنا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.